السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے دوستو، آج ہم قرآن پاک کی بہت ہی بابرکت صورت یعنی سورہ جمعہ کے بارے میں جانتے ہیں کہ اس کے پڑھنے کے کیا کیا فائدے ہیں۔ یاد رکھیے محترم دوستو، قرآن مقدسہ ایسی بابرکت کتاب ہے کہ جس کے اندر اللہ رب العزت نے تمام روحانی و جسمانی بیماریوں کے لیے نسخہ شفا رکھا ہے۔ اگر انسان روزانہ قرآن پاک کو پڑھنے کی عادت بنا لیتا ہے تو انشاءاللہ عز و جل وہ بے شمار پریشانیوں سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ اللہ پاک اس کی پریشانیوں کو دور فرما دیتا ہے۔ دوستو، سورہ جمعہ ایسی بابرکت صورت ہے کہ اگر کوئی شخص جمعہ کے روز فجر کی نماز کے بعد اگر سورہ جمعہ کو پڑھتا ہے اور بارگاہ رب العزت میں دعا گو ہوتا ہے تو اللہ رب العزت اس دعا کرنے والے کے لیے تمام لوگوں کے دلوں میں محبت پیدا فرما دیتا ہے۔ دوستو، سورہ جمعہ پڑھنے سے انسان کی تنگ دستی دور ہو جاتی ہے، انسان کے کاروبار میں برکتیں ہوتی ہیں۔ انسان جو حاجت کے لیے اس سورت کو پڑھتا ہے اور بارگاہ رب العزت میں دعا کرتا ہے تو اللہ پاک اس کی دعاؤں کو قبول فرماتا ہے۔ آئیے دوستو اسی بابرکت سورت کو سن لیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم، هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين، وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم، مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا، بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين، قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين، قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون، يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع
ذلكم خير لكم إن كنتم تعملون فإذا ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعملون فإذا ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين